اللهم لك الحمد أنت قلت وقودك العق المبين قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم عليفا وما كان من المشركين اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وباركننا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تغضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت لك العمد على ما قضيت ولك الشق على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليه اللهم لك العمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تعمل وأنت على كل شيء قدير اللهم قسم لنا من خشوتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن ضاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وجعلهم وارث منا وجعل فأرنا على من ظلمنا ومصرنا على من عاد على ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا نبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار من رحمتك يا أرحم الراعمين اللهم اغفر لدميع أروات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم ورحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخضايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس ورحمتك يا أرحم الراعمين اللهم لا تبع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا أما إلا فراجته ولا توبا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا عدوا إلا خذلته ولا غائما إلا رددته ولا عالما إلا حفرته ولا سروا إلا سكرته ولا حالة من عوائد الدنيا والآخرة هي لك لضولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراعمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذلنا الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاءا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراعمين اللهم إنا عبيدك بنوا عبيدك بنوا إبائك نواصينا بيدك ماضي فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأفرت به في علم الغيب عندك أن تدعنا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدودنا ودمر أعزاننا وذهاب هؤومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وعسن أولئك رفيقا ربنا لا تؤاخدنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تعمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تؤمننا… ما لا ضاقة لنا به واعفُ عنا وغفر لنا ورأمنا فانت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ربنا آملنا بما أنزلت واتمعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا ما خلقت هذا باضلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مبابيا مبابيا للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا دوبنا وتغفر عن ناسين آتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اشتركوا في القناة